الاخوان، كاين واحد التصريح جد خطير من القناة ولد الشينويه اللي دار مباشر ودعا ساكنة مدينة فاس لهذه الاسرة الفاسيه باش تتعرض للرجم بالحجر في الشارع العام. فهذا فكر داعشي، وهنا كناشدوا السي عبد اللطيف الحموشي بتوفير الحماية الامنية لهاد الجوج القاصرات. ان كيف كنشوفوا الفكر الداعشي مازال قائم في المغرب، ان كنشوفوا مازال الخلايا الامنيه، الخلايا عفوا الارهابية كتفك قبل الانشاء ديالها. فبالله عليكم، كيفاش غادي نشوفوا ولد الشينويه خارج صوت وصوره كيقول لهم هذه العائلة خصنا نخرجوها للشارع بمدينة فاس ونرجموها بالحجر حتى الموت؟ وكناشدوا السي عبد اللطيف الحموشي وكناشدوا الاستاذ حسن التاكي بتوفير الحماية الامنية لهاد جوج القاصرات. ان فاس كتعرفوا تبارك الله مدينة كبيرة وما كنقدروش نحصيو السكان ديالها، فخايفين لهاد البنات. اصلا هما البارح البنات كيهددوا بان لا ارتكبوا شي جريمة في حقه. فلهذا دابا ارجوكم ثم ارجوكم ايها العقلاء.